السلام عليكم. هالحلقة اللي ينتظرها أغلب المتابعين واللي هي ثلاثية كراش، وهي أصلاً كان عليه طلبات حتى نخاع. على كل حال نحن بنركز على أول ثلاثية، الألعاب الفرعية بنخليها بعدين، لأن الفكرة بنركز على ألعاب المغامرات بس. على كل حال راح نبدأ على بركة الله. لحظة، هذا مو بردقة؟ كنا نسميه بردقة أظني، هو صح؟ أنا أدعى بآكو آكو وليس بردقة. زين، أنت ليش سموك بردقة؟ اسأل عشاق اللعبة، لقد سموني بهذا المسمى لكثرة سماعهم لهذه الكلمة باللعبة. المهم أنت ليش جاي؟ شو تبغى؟ لا شيء، أريد رؤية مراجعتك فقط. أوكي دام شي، يلا نبدأ. كراش بانديكوت، الشخصية الأيقونية لدى شركة سوني بذاك الوقت، واللي ظهرت في سنة 1996. لحظة، تبون الحقيقة؟ هو أساساً ما تم التأكيد أنه يعتبر شخصية أيقونية لدى شركة سوني، مثل ما ماريو يمثل نتندو أو سونيك اللي يمثل سيجا، لكن العشاق هم اللي ربطوه بسوني، نظراً أنه من أوائل ألعاب المنصات على الجهاز، واللي نجح بشكل باهر. هالسلسلة بدأت نوتي دوغ بتطويرها قبل ما تطيح في أيدي شركات الطرف الثالث. عموما الجزء الأول باع ما يقارب 6 ملايين نسخة عالميا، وهو بالمرتبة الثانية بالمبيعات مقارنة بباقي الأجزاء. الشخصية تعلق فيها ملايين من الناس، ويعتبرون السلسلة من أفضل سلاسل ألعاب المنصات على الإطلاق، لكن من تجربة الشخصية أنا جربت ألعاب أفضل منها. رأيي شخصي، ها المهم خلينا نبدأ. كراش بانديكوت صدر الجزء الأول من السلسلة على جهاز البلاي ستيشن 1 في سنة 1996، ونفس ما ذكرنا اللعبة غست عقول اللاعبين بسبب كونها ممتعة وإدمانية. خلينا نتكلم عن القصة باختصار شديد جدا. دكتور نيو كورتكس يخطف حبيبة كراش وناوي يسيطر على العالم. وين شفت هالفكرة قبل؟ في لعبة ماريو صح؟ عموما خلينا نتكلم الحين عن الجيم بلاي. انت تتحكم بالشخصية الرئيسية كراش بانديكوت. البانديكوت نوع من انواع الحيوانات، ما مدخلكم في حصة احياء كالعادة، واضح انه حيوان اصلا. تعرفون شو اللي يضحك؟ إذا حطيتوا ترجمة حق كلمة بانديكوت في مترجم مال جوجل، تعرفون شو الترجمة اللي تطلع؟ سوبرمان. أنا ما أدري شو دخله بسوبرمان. المهم خلنا من هذا. اللعبة هي لعبة منصات ثلاثية الأبعاد، وتمشي بخط مستقيم، يعني كأنك تمشي في صالة طويلة بدون أماكن بعيدة تستكشفها، وهي مو بعالم مفتوح نفس ألعاب ماريو ثلاثية الأبعاد، أنت بس تتحرك لأماكن محدودة. بس عموما هي حركة فريدة. من الهجمات اللي يسويها كراش هو هجوم الدوران الشهير اللي يطير الأعداء. تبون صراحة هالهجوم جدا حلو، يطير الأعداء لمكان بعيد، وحتى الصوت اللي يطلع بعد الضربة يكون قوي ويعطيك شعور رهيب. عموما مهمتك انك تتجدن باللعبة الين نهاية المرحلة. طبعا في اشياء ياخذها كراش في مغامرته، التفاح اللي كل ما يجمعت منه 100 حبة تحصل على حياة اضافية، وعلاوة على ذلك في صناديق خشبية تكسرها ويطلع داخلها تفاحات اضافية اخرى اللي يكون عليه علامة استفهام، فيكون داخلهم ايقونات خاصة او كميات اكبر من تفاح، واللي الوانهم داكنه شويه هذا اللي يكون بعد فيهم تفاحات، لكن انت تشيل تفاحه واحده على حده كل ما ضربت ضربه واحده. انا على بالي هذا الخوخ مو بتفاح. المهم لحظه، صناديق عليه علامه استفهام. ما اقدر اقول ان هالشيء مجرد صدفه، عيني عينك ان هالشيء ماخوذ من ماريو. قبل ما حد هاجمني، هذه بس مجرد ملاحظه. الاقتباس ليس عيبا، هناك حدود للعقل البشري في الابتكار والابداع. ادري، بس عاد ما يكون اقتباس اعمى. للعلم انا ما اتكلم عن هاللعبه. ها تبون صراحه؟ يوم تكسرون صناديق يجيكم شعور رهيب، وخصوصا لما تكسرون متراكمين فوق بعض دفعه واحده. بس طبعا نفس ما ذكرنا كل صندوق فيه علامه يرمز شيء، اللي ما مكتوب عليه شيء بس تعطيك تفاحه واحده، وما ادري شو الفائده منها. ليش ما حطوا تفاحه وخلاص؟ هذا ينطبق على ماريو أيضا عندما يصيب الصناديق التي تحمل درهما واحدا، هذا أيضا بلا فائدة. مهم خلينا نكمل. انقلب السحر على الساحر. نرجع للصناديق. نفس ما ذكرنا الصناديق السادة تعطي بس تفاحة واحدة، وهي عليهم استفهام فيهم كميات أكبر من تفاح
أو أيقونات خاصة توديك لبونس ستيج، واللي عليهم سهم ينقزونك فوق، واللي عليهم صورة كراش يعطونك حياة إضافية، وهالشيء واضح بدون ما أقول. اللي عليهم حرف السي هم نقاط التوقف واللي ترجع لها بعد ما تموت. الحمر هم قنابل مؤقتة واللي ينفجون بعد تنازلي، فخلك بعيد. في بعد الصناديق المعدنية اللي عليه علامة تعجب، يوم تضربها في أشياء تتفاعل بالمرحلة. وأخيرا الصندوق اللي عليه علامة أكو أكو، ويوم تكسره تسمع هالجملة الشهيرة بردقة. المهم أكو أكو يتم فوقك طول الوقت، ووظيفته أنه يعطيك حماية ضد ضربة واحدة من العدو وبعدين يختفي. وإذا شليته مرتين يتغير لونه ويحميك ضد ضربتين، وإذا شليته 3 مرات يخليك خارق لفترة وجيزة من الوقت، بعدين بترجع طبيعي. هذا يذكرني لقد أصبح الأمر سخيفا، هيا أكمل المراجعة. عموما هالأشياء اللي يحصل عليها كراش. خلينا نتكلم عن المراحل والليفل ديزاين. المراحل نفس ما ذكرنا خطية مع إمكانية الحركة في كل الاتجاهات، كأنك تمشي في صالة طويلة، وفي نفس الوقت في مناطق تلعبها بتصوير ثنائي الأبعاد البحت. أنت لازم تمشي وتتجاوز العقبات وتهزم الأعداء اللي يوقفون في وجهك. العقبات يكونوا على شكل أفخاخ أحيانا، أو حفر أو بحيرات أو شوك، وغيرهم من الأفخاخ المعتادة اللي نشوفها بكل الألعاب. الليفل ديزاين في معظم الأوقات يكون حلو، والبيئات في اللعبة منوعة بشكل جيد. في مراحل غابات على سبيل المثال، وفي الأنهار، وفي الآثار والقلاع كذلك، وفي بعض المصانع. أنا أكره المصانع في عالم الألعاب لأني مش من محبي هالبيئة أولا، وثانيا دائما ما يكونون صعبين. أنا أميل الطبيعة أكثر. في بعض مراحل المطاردات نفس الصخرة اللي تدحرج صوبك وانت لازم تشد منها وتتفادى العوائق، وفي مراحل صعود الحيوانات من أجل الوصول للهدف. طبعا بعيد عن المراحل، كراش يقدر يدخل مرحلة البونس ستيج. انت لازم على سبيل المثال تجمع ايقونات صديقة كراش المختطفة توانه، وعددهم 3. انت بعدين بتدخل بونس ستيج ولازم تجمع قد ما تقدر من المكافآت بدون ما تطيح في الافخاخ، وراح يتم مكافأتك اذا وصلت النهاية. الغريب انك تشوف توانه في النهاية، مو على اساس انها انخطفت. عموما خلينا نتكلم عن الرؤساء. هم طالعين بطابع الكرتون الكوميدي، وهم بشكل عام مو بصعبين في حال اذا عرفتوا خطتهم. اللعبة بشكل عام سهلة. الطريف في الموضوع انهم حاطين انيميشن لموتات كراش في كل شيء تقريبا. هالشيء نادر ما تسوي الالعاب الاخرى. الحين بدش في العيوب، وهذا الكلام بقول له من تجربتي الشخصية. لا داعي لذلك، فاللعبة متكاملة. لا الحين بديكم السالفة. تعرفون شو الغباء؟ الطريقة الوحيدة عشان تحفظون لعبة انكم لازم تدخلون البونس ستيج وتفوزون فيه. ما تقدرون تخزون في اي وقت، لازم البونس ستيج فقط. والشرط الثاني انكم تفوزون بعد. ما ادري ليش يحطون مشقات حق اللعب عشان يسوي اشياء بسيطة نفس الحفظ، باقي يحطون بونس ستيج حق عادة اللعبة بعد. انا ادري البعض شو بيقول ان في نظام باسورد ولازم نطلعه عن طريق البونس ستيج، بس شوفوا هذا. شفتوا الباسورد؟ الحين مين فاضي يسجل كل هذا؟ الباسورد بشكل عام لازم تكون بسيطة جدا وبعيدة جدا عن التعقيد، مو بلازم تكون بروجكت او مسات رياضيات. سوبر ماريو 64 اللي نزلت في نفس فترتها كان فيها نظام الحفظ الحر. عموما الباسورد نقدر نمشيها، بس تعرفون ان كل لعبة يكون فيها تحدي معين لازم تسويه. على سبيل المثال في سوبر ماريو 64 انت لازم تجمع اكبر عدد من النجوم، او انك تشيل كل نجمة باللعبة عشان تمستر اللعبة او تتمكن منها. كراش بانديكوت فيها نظام مشابه لكن مش النجوم. شو لازم تسوي ببساطة؟ لازم تكسر كل الصناديق بالمراحل، واذا انجزت هالشيء بتفوز بجواهر سرية، ومنهم يساعدونك في دخول الاماكن سرية. تعتقدون ان الشغلة سهلة صح؟ لا طبعا، الموضوع تعجيزي بمعنى كلمة. في المراحل الأولى أنت يمكن بتمشي حالك، لكن يوم تتقدم الموضوع بيصير تعجيزي، لأن الليفل ديزاين نفسه ما يساعد أنك ترجع وتكسر صناديق اللي راحوا عليك. واللي يزيد الطين بله أنك إذا مت في نص مرحلة ورجعوك في نقاط التوقف، الصناديق اللي كسرتها وراه بترجع مرة ثانية، مما يخلي رجوعك لوراه شيء مستحيل في أغلب المراحل. مشكلة حتى لو رجعت وضعية الكاميرا وانت راجع ما تساعد، لكن المفروض تتقدم قدام مو بانك ترد وراه. يعني عندك بس محاولة واحدة عشان تكسر صناديق وتلعب المرحلة بكبرها بدون نقاط توقف، وأي غلطة بسيطة راح تدفع ثمنها غاليا. هذه الصاحين ليش تحطون أشياء تعجيزية بهالشكل؟ وبالنسبة للليفل ديزاين، اللعبة هذه تعشق المنصات بالشكل الإدماني. وايد مراحل فيها القفز على المنصات ويتطلب منك تركيز، وخاصة إذا تبي تمسترها. يمكن بعضكم تعود عليها، بس عن نفسي أواجه صعوبات فيها. على كل حال، كيف مستوى اللعبة بشكل عام؟ خلاكم منصف، اللعبة مش سيئة بأي شكل من الأشكال،
وهي ما زالت ممتعة ومصقولة بدون عيوب كارثية، وانت بتقدر تخلصها في بضعة ساعات، وهي مش بهطول الأمانة. هي اللعبة جيدة، لكن نصيحتي لا تحاولون تمسترونها. هذا كراش الجزء الأول. هي لعبة جيدة، لكني ما أشوفها دخول مناسب حق اللاعبين الجدد. بس اللي يبي مغامرة ممتعة ومصقولة بالشرط انه ما يحاول يمسرها او يتقنها، فهي مناسبة له. على كل حال، خلينا نتكلم عن الجزء الثاني. كراش بانديكوت 2 كورتكس ستراي باك. نزل الجزء الثاني من السلسلة في سنة 1997 من بعد النجاح الساحق اللي حققه الجزء الأول. عشان أكون صريح وياكم، تجربتي للجزء الثاني كانت سطحية. أنا لعبت أكثر شيء الجزء الأول والثالث. الثاني مر مرور الكرام وما جربته بشكل كبير، حتى كنت في معظم الأوقات مشاهد لا أكثر، وبالتالي أنا ما أعرف كيف مستواه مقارنة بالجزء الأول. المفروض هم يتعلموا من الأغلاط اللي سووها بالجزء الأول، ولو أن الجزء الأول مش سيء كلعبة. نتكلم عن القصة عموما. دكتور كورتكس يطيح في أحد الجزر ويعثر على أحد الكريستالات، وبعد مرور من الوقت هو يقرر يجمع هالكريستالات. كراش كان قاعد ويا أخته الصغيرة كوكو بالغابة، وهي ترسلها بمهمة بسيطة. بعدين هو يتلقى اتصال من الكورتكس نفسه اللي يطلب منه تجميع الكريستالات، مدعيا انه بيحتاجه في انقاذ العالم. كراش واضح انه بيصدقه وبينفذ المهمة. المهم بتلاحظون ان استكشاف المراحل صار على شكل ابواب، مو بخريطة نفس الجزء الاول. وبالنسبة للجيم بلاي فهو ما زال محافظ على اساساته الرئيسية مع بعض التحسينات. اهم شيء ان محافظه على اساسيات، والحمد لله. التحسين اللي طرأ على الجزء الثاني هو التحكم هني صار اكثر سلاسة من الجزء المسبق. ثانيا حطوا حركات اضافية لكراش زيادة عن الجزء الاول. الحركة الاولى هي السقوط، اللي وظيفتها تكسير الاشياء والارضيات. لهالدرجة جسمه قوي؟ ليش وعيه يموت بضربة واحدة ويتهزأ بهالشكل؟ المهم الحركة الثانية هي الانزلاق، وهي بصراحة مفيدة ونافعة جدا. الحلو انها تشتي الاعداء وتعطيك داش سريع متنط. انا استخدمها في معظم الاوقات. الحركة الثالثة هي القفزة العالية اللي تسويها يوم تكون منزل راسك. المهم هذه اضافات جيدة على الجيم بلاي. مهمتك بالمراحل انك تجمع الكريستالات البنفسجية قدر المستطاع عشان تتقدم باللعبة، وهم متوزعين في 25 مرحلة مختلفة. علاوة على ذلك انت ما راح تحتاج لايقونات وانا عشان تدخل مراحل بون ستيج. احسن فكة منها من المعاناة اللي حاطتنا فيها. عموما غير هذا، هم حطوا نوعيات جديدة من المراحل، نفس المراحل اللي تكون فيها على طراد، وفي مراحل تستخدم فيها الصاروخ النفاذي على ظهرك. بس صدقوني التحكم سيء هني. خلوني احذركم من الصناديق الخضر، لان هذين يفجون مباشرة بمجرد اللمس. تعرفون شو احسن تحسين صار بهالجزء؟ تحدي تكسير جميع الصناديق صار ابسط هني. انت ما راح تحتاج انك تدخل مرحلة من محاولة واحدة وتكسر فيها صناديق. اذا انت دشيت نقطة التوقف ومت اثناء ذلك، الصناديق اللي كسرتها قبل ما تدخل نقطة التوقف بيتم احتسابها. هذا تحسين جدا ممتاز. بالنسبة للبيئات، فاللعبة فيها نفس بيئات الجزء المسبق مع مراحل ثلجية، وهي جميلة بشكل عام. الجرافكس ما زال ممتاز، والساوند تراك افضل من الجزء الاول بفرق شاسع. علاوة على ذلك هم عدلوا نظام الحفظ، وانت تقدر تحفظ اللعبة في منطقة تصفح المراحل، وما راح تحتاج لايقونات وانا الغبية. اللعبة حلت اغلب عيوب الجزء الاول، لكن هل هي لعبة متكاملة؟ مو بالضبط. اللعبة فيها عيوب، رغم انك بتقدر تخلص التحديات هالمرة، لكن راح تواجه صعوبة في محاولة ماسترتها، او خلينا نقول التمكن منها وانهائها بشكل كامل. الليفل ديزاين هني ما يساعد، وفي تحديات صعبة بتواجهها، لكن في النهاية المسألة تعتمد على مهارة اللاعب. هذا كل شيء بخصوص الجزء الثاني، وهو بصراحة جزء جيد جدا واحسن من اول بوضوح، والشيء ممتاز انهم يتعلمون من اغلاطهم. هذه مراجعة منصفة على عكس مراجعتك للجزء الأول. ما عليكم منه. خلينا ندش الحين في الجزء الثالث. كراش بانديكوت 3 ورابت. بعض الناس تقول ان اسمه كراش بانديكوت ورابت بدون رقم 3، لكن لو دققوا شوي على الساعة في الشعار بيلاحظون ان في رقم 3 ملون بلون احمر. فنعم، اسم اللعبة كراش بانديكوت 3 ورابت. على كل حال، من بعد الجزء الثاني ونجاحه بشكل كبير هو الاخر، شخصية كراش ارتفعت سمعته بشكل كبير جدا، لدرجة انه قام يطلع في الاعلام والدعايات الخاصة باللعبة. سمعته صارت تنافس الشخصيات الشهيرة نفس ماريو وسونيك وغيرها من الشخصيات الايقونية في الصناعة. الجزء الثالث هو الاخر باع بشكل خارق بذاك الوقت. انا ذكرياتي اكثر شيء مع الجزء الثالث، هو اكثر جزء عشت ذكرياتي وياه. كنت العبه بادمان شديد بدون توقف، وكنت اعتبره جزء مفضل في السلسلة بدون منازع. الحين انا برجع ادش فيه، وما ادري اذا وجهة نظري بتكون نفسها ولا راح تتغير. على الأغلب أنها لن تتغير. بنشوف. مشكور على تشجيع، لكني ما طلبت منك انك تقاطعني. أنا لم أقاطعك أيها الأبله، تكلمت بعد الفاصلة مباشرة. المهم
الحين مو بفاضل لك، كافي في الناس دائما ما يقاطعون 3 مراجعات وبناقص لك انت بعد. عموما بنتكلم عن القصة بشكل خفيف. هالمرة يطلع شرير جديد واللي هو اوكا اوكا، وهالشقيقة توأم حق اكو اكو، وهو يطمع انه يحصل على الكريستالات البنفسجية مع دكتور كوتاكس، والشخصيات بيدخلون في بعد زمني خاص ولازم يدخلون هالزمان يتمثل مختلف الحضارات. هذه قصة باختصار شديد. خلينا نتكلم عن الاختلافات اللي طرأت بين هالنسخة والنسخة المسبقة. طبعا الاساسات هي نفسها بدون تغيير جذري، وهذه كالعادة خطوة ممتازة. البلاتفورمينج مع دحرجة وتطوير الاعداء لمسافات بعيدة. المهم خلينا نتكلم عن التغييرات. اول شيء نظام تصفح المراحل ما عاد على شكل خريطة العالم نفس الجزء الاول، او على نظام الابواب نفس الجزء الثاني. صار نفس قاعة، والعوالم تكون على شكل غرف، وكل غرفة فيها أجزاء مرقمة، وهذه عبارة عن مراحل خاصة بهالعالم اللي تدخله. مو بلازم تدخل المراحل بالترتيب، بس الخيار لك عموما. ثانيا اللي يتغير بعد البيئات الخاصة بالمراحل. هالمرة انت ما راح تلعب في بيئات كراش المعتادة، انت بتلعب في عدة حضارات بالتاريخ، نفس العصور الوسطى والحضارة الصينية والحضارة العربية وحضارات الفراعنة وعصر الديناصورات وغيرهم من الازمان. اللعبة احسها جلبت رحلة العنابة. وما العيب في ذلك؟ انت عاد مو لازم تتحسس من اي شيء اقول له، لازم واحد يكون عنده حس فكاهة خفيف وحلو. حلو ام حامض؟ ها استلموا، قاعد يتحطم على فكاهتي وبروح يستظرف. بصراحة هم ضابطين الاجواء، وما تحسونهم انهم طلعوا اللعبة من هويتها الحقيقية. مهماتك في المراحل كالعادة هي التقدم والحصول على الكريستالات البنفسجية والاستمرار. التحكم ممتاز نفس الجزء الثاني وسلس كالعادة. الليفل ديزاين بهالجزء صاير حتى أفضل. الساوند تراك جدا ممتاز وأفضل من السابقين بوضوح، وخصوصا اللحن الرئيسي الخاص باللعبة واللي صار أيقوني بالسلسلة. ما يحتاج نشوف شو الأشياء اللي يحصل عليها كراش أثناء المراحل، لأنهم نفس الأشياء من الجزء الأول. لكن الإضافات هني إن كراش كل مرة يحصل على مهارة أو قدرة جديدة كل ما يخلص عالم، وغالب هالقدرات جدا مفيدة. من أفضل القدرات هني هي القفزة المزدوجة بالهواء، وثاني القدرة على الدوران بشكل مستمر، وهذه راح تفيدك جدا ضد المنصات وبتساعدك على تحليق بشكل بسيط. هم بعد حطوا سلاح البازوكا ويفيدك جدا في بعض الأماكن. هم بعد ضافوا شخصية جديدة قابل للعب وهي أخته كوكو، لكنك ما تلعب فيها في المراحل المعتادة، بس بمراحل المركبات أو ركوب الحيوانات والآخرة. ما أدري، بس مو اوريدي كراش يقدر يسوي كل هذا بروحه. عموما تلعب فيه بمراحل ركوب الحيوانات نفس ما ذكرنا، وفي بعد مراحل طراد، وفي بعد مراحل قتال بالطيارات أو سباق فيها، وهذه المشتركة بين الشخصيتين. بالنسبة لكراش بروحه عنده المراحل المائية، والأمانة هي مش سيئة مثل أغلب ألعاب البلاتفورم. في بعد مرحلة السباق اللي لازم تاخذ فيها المركز الأول بشكل إجباري عشان تخلصها. بعد أقول غريبة، إذا كوكو اختصاص المركبات ليش ما خلوه في مراحل المركبات فقط بدال كراش؟ أو ليش ما خلوا كراش في مراحل المركبات كلها؟ ما أدري، بس أحسهم مدخينه غصب ويبون يخلون قابل للعب بأي شكل. عموما هالشيء ما يحتاج إني أدقق عليه بزيادة، لأنه مجرد ملاحظة. كراش في النهاية هو رئيسي وتلعب فيه في معظم المراحل. على كل حال، من التحسينات الأخرى إنك يوم تكسر الصناديق في عداد تحت يقول كم صندوق تم عندك وكم كسرت، بس العلم هالعداد بيطلع في البونس ستيج فقط. هالشيء بيسهل عليك التحدي يوم تريد تحاول تخلص التحدي تكسير صناديق، وهذا تحسين ممتاز هو الآخر. في بعد الجواهر المخفية نفس اللي كانت موجودة بالجزء الثاني. طبعا أنت تقدر تخزن بأي وقت بين المراحل على خلاف الجزء الأول. في إضافة انحطت بهاللعبة، يوم تخلص المرحلة وتدشها مرة ثانية في تحدي اللي هو التايم أتاك، واللي مطلوب منك انك تخلص المرحلة في وقت سريع. عندك حياة لا نهائية هني، لكنك بتعيد من اول المرحلة في حالة اذا مت. كل ما خلصت المرحلة في وقت اسرع راح تربح اثر قيمته اعلى، واثمن اثر تحصله هني هو الاثر البلاتيني. هذا بيساعدونك انك تفتح مراحل سرية واللعبة فيها ريبلاي فاليو ضخم. بس نصيحة، العبوا تايم اتاك يوم تاخذون قدرة الجري لانها بتساعد بشكل كبير. على كل حال، هل نقدر نقول ان هالجزء هو جزء متكامل؟ نقدر نقول، لكن رغم ذلك هو يحمل بعض العيوب. الإضافات اللي شفتها ما كان لها داعي، نفس مراحل سباق السيارات، هي مش بذاك السوء لكنها بشكل عام مش المفضلة عندي. حتى بعد مراحل الطائرات سواء كسباق أو حتى القتال أشوفهم ما لهم داعي، وكان يفضل أنهم يكونوا على سبيل المثال مراحل بونس ستيج بدل ما يكونون مراحل رئيسية. لو تكلمنا عن الرؤساء فهم منوعين بشكل جيد، وكالعادة هم مش صعبين في حال إذا عرفتوا خطتهم. اللعبة للأسف مش طويلة وهي قصيرة حالها حل الأجزاء الماضية، وبتخلصها في بضعة ساعات بس، وهالشيء يعتمد على مهارتك. لكن لحسن الحظ اللعبة فيها ريبلاي فاليو ضخم، وكافي إنها متحسنة بشكل كبير، والحمد لله إن رأيي فيها ما تغير تجاهها من يوم ما نزلت. أوكي وصلنا الختام، بس قبل ما نختم بنتكلم على السريع عن نسخة ريماستر أو ريميك. في ناس تشوفها ريماستر، في ناس تشوفها ريميك.
موضوع ريماستر وريميك عموما يظل مسألة آراء. الريماستر نزل في سنة 2017 حصريا على جهاز بلاي ستيشن 4 باسم انسين ترولوجي، ونزل على باقي الأجهزة في السنة اللي عقبها. هالريماستر لأول ثلاثية على البلاي ستيشن. الرسوم بصراحة صارت جميلة جدا وخلابة، وواكبوا الجيل الجديد بشكل ممتاز. لكن أنا سمعت آراء متفاوتة بخصوص هالريماستر. اللاعبين تشكوا من اختلاف التحكم وقالوا إنه صار أسوأ من قبل، وما نعرف شو السبب العجيب من تغيير من هالتحكم. التحكم سيء بالذات في مراحل المركبات، وهي لاعب تعود على الألعاب الأصلية بواجه صعوبة بتحكم نسخة الريماستر. عن نفسي أنا يوم جربت الريماستر شفت التحكم زين في معظم الأحيان. يمكن المسألة مسألة تعود وتعتمد على مهارة اللاعب، لكن بشكل عام أنا ما أنصح بترك الريماستر والذهاب للعبة الأصلية. الحصول على الألعاب الأصلية مش بهالسهولة لمحبي النسخ الفيزيائية. أنا أقول حاولوا تعودوا نفسكم على الريماستر، لأن الألعاب الأصلية مع مرور الوقت راح تغلى. من بعد الجيل الخامس من جيل الألعاب، السلسلة طاحت عن قيود سوني وطاحت في شركات الطرف الثالث، ونتيجة لهالشيء نزلت ألعاب متفاوتة المستوى. يعني في ألعاب سيئة وفي نفس الوقت في ألعاب نقول تمشي الحال. على كل حال شو نسوي؟ بشكل عام عموما سلسلة كراش تظل سلسلة رائعة. في نهاية الأمر لقد عدنا بالشكل الأفضل مما كنا عليه بغض النظر عن العوائق، وسنستمر في التقديم الأفضل. كلام حلو يا أكو. المهم نشوفكم إن شاء الله على خير.